أهلا بكم مشاهدينا الكرام. اليوم راح نوجه أسئلتنا للبنات. راح نسأل البنت ايش وقت تمنيتي أن تكونين ولد. خلينا نتابع الإجابة. تمنيتي أن تكونين ولد؟ هواي يعني أيام نظرة المجتمع يعني سوالف الطلعة والطبة، هاي سوالف يعني خلينا نقول صغيرة. اكو شغلات أكبر، يعني نظرة المجتمع بتعامل المجتمع ويا البنية ويا الولد وحد. نظرته يعني مجتمعنا ذكوري أكثر ما هو أنوثي، فطبعا يعني خاصة بوقت خلينا نقول 13 ل 14 توني وحدة توعى على الدنيا، تتمنى تكون ولد حتى تسوي شغلات يعني هي ببالها. انت معلم واحنا منك نتعلم، انت معلم واحنا منك نتعلم، نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم، نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم. من اطلع بالليل وحدي او اصير ولد والبنات كلها تلحق وراي وانا ما اكبر وياهم. هذا الطريق بيطسات هوايه. هاي الحفر مال العبوات. زين عيني شوفي لي فارس كرم وين؟ اقصد يعني فارس احلامي مالتي اني وين؟ وانه اطر رايي بصراحه وما اخاف من اي احد. يا سلام. مرات يعني من مثلا انمنع من طلعه لان انا بنيه، لو يعجبني اطلع بالليل يعني اتمشى مثلا هيجي، بس يعجبني اصير ولد حتى ما يقولوا لي لا. يم العيون السود ما جوزا انا، يم العيون السود ما جوزا انا، خدك القمر انا تريق لنا، خدك القمر انا تريق لنا. حسب ما تقول والدتي طبعا، تقول انت عندي ب100 رجال. لون خمري لا سمار ولا بياض، لون خمري لا سمار ولا بياض، مثل بدر التام واشرق على الرياض، مثل بدر التام واشرق على الرياض. فدائما اكو مواقف صعبه اكون اني بها بعد الرجال، او اتمنى ان اكون رجال بس احقق هاي الامنيه، مو لانه اني ولد. مثل ايش هذه المواقف؟ موقف هسه يعني يخطر على بالك؟ مثلا اصير او فد مشكله يعني بين زوج اختي، بين اي مشكله يعني داخل العائله، يعني اكون اني بها بحكم يعني يعني اصير لهم مثل الاخ، او اصير اني كرجل يعني احل بها مواقف، فيقولوا لي دائما انت ب100 رجال. فمو الا البنيه تتحول رجال حتى تحقق فد هدف معين، لا بالعكس تقدر هي بنيه لكن تكون افعالها اقوى من افعال الرجل. يعني هسه اقدر اقول لك شكرا صديقي؟ شكرا اخويا.